السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مو قلنا لكم الكراد، قلنا لكم عمي لا توقفون قبانه، ترى ما تقدرون يعني الا بالقنادر والطابوق يلا ترتاحون. ولكم بويا قلنا لكم لا توقفون بوجه الحشد بويا. ولكم عمي الذهبية، العصائب، هاي الوحوش، الحشد الشعبي، والله شرفكم مو عيب، والله مو مخازي. هسه من اخذنا مقراتكم وقعدنا بيهن واخذنا كركوك، والله مو عيب عليكم. يلا وين الزلم؟ كان مو تقولون احنا وجينا من شمال اربيل وسليمانيه وجينا نحرر كركوكيه، كركوك مالاني، وينكم؟ خايب الشب وين تنتظرني بكركوك؟ ولك هاي مقراتكم احنا ماخذينهن، لك بعد ايش تنتظرني؟ لك انا قاعد بمقراتكم، حطينا صورنا وقعدنا، شنو تنتظرني؟ ولك احنا غير كركوك، احنا هسه غير بالمحافظة. تعال تعالوا وينكم؟ تعالوا. وينكم عم الزلم؟ وينكم هالحصان؟ طبت المحافظة اخذناها، المناطق اخذناها، وينكم؟ يلا اشو خيركم دب الصرار مالته وشرد. يابا وحق علي ابو الحسن الا اسويكم تبسي زين. والكم بويا اخذناها المحافظة وقعدنا حطينا صورنا مرتاحين هسه احنا، وانتم ماكو. شنو؟ تعال هاي الزلم، هاي الزلم. عليكم السلام ورحمة الله. انا اعذروني شوية جالس اسوي بث مباشر على مود.